السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي Les Délices d'Inès. قبل ما نبداو هاد la petite vidéo ولا le mini vlog، نقول لكم صلوا وسلموا على الرسول عليه الصلاة والسلام. وحبيت نقول لكم aussi صحة عيدكم، عيدكم مبارك، ينعاد علينا وعلى الأمة العربية والمسلمة بالخير واليمن والبركات، إن شاء الله سنين دايمة، ويتقبل إن شاء الله، الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Voilà، حبيت ن partager معكم نهارنا كيفاش جاز العيد في الغربة، يوم العيد، باش تشوفوا بلي ما راهوش ابدا مخالف على العيد في البلاد ولا في اي بلد مسلم. الحمد لله، احنا نعيشين هنا في فرنسا ولكن محافظين على تقاليدنا وعاداتنا، محافظين على ديننا بدرجة اولى، و même temps نوريو لولادنا وشنو هو الدين وشنو هما العادات تاوعنا اللي نديروهم وديننا وش يقول. Alors voilà، بديت الفيديو، راهي فاتتني الفيديو، فاتتني بالهضره. بديناها بصلاة العيد، رحنا صلينا كما شفتوا، المسجد ما شاء الله عامر حتى plein، حتى الناس خرجوا برا صلاو، الله يبارك ما شاء الله. من ثم رحنا ديناهم يشروا les jouets، هكا ندخلوا فيهم فرحة العيد. كما قلت لكم، انا ما عنديش famille proche هنايا في مارسيل، ما عنديش، mais زعما في باري كاين un peu de partout كاين، mais قريب قريب ليا ما كاش. Alors ما حبيتش نحسس لولادي باللي ما كاش la famille، ما كاش العيد. كما نعرفوا احنا العيد نروحوا نقبلوا على العائلة وكامل. انا ما كانش، mais كل عيد نديهم هكا، الا عيدنا في البلاد الله يبارك، ما عيدناش في البلاد نديهم، المهم يحسوا بفرحة العيد. نديهم يشروا les jouets، نديهم يلعبوا، نديهم ياكلوا برا، المهم هذيك الفرحة يحسوا بيها ويسناوها كل عام. Voilà، ديتهم كيما قلت لكم، شراو حبوا une console de jeux، ديناهم les jouets، ما حاجة ما عجبتهم، alors قال لك شري لنا console de jeux، ديناهم شراوها، هاي دوك تشوفوها معايا. من تما دينا رحنا فطرنا برا. ومن بعد واش درنا تانيك؟ ومن بعد رحنا ديناهم لل parc، تفششوا تفششوا حتى خلاص. هذا النهار قلت لهم اليوم نهاركم، واش تحبوا ديروا. كلينا برا قلت لكم، بعد ديناهم لل parc، trampoline parc. من تما عاودنا ولينا للدار، وجدت les boîtes تاع الكاطو تاع جيراني برك، وجدت غير الجيراني parce que كنت عيانه بزاف ما قدرتش. ومن بعد مازال غدوه ان شاء الله نزيد ندير للحباب و la famille، وكنت تعرفوا ماشي la famille، plutôt للحباب والاصدقاء، les maîtresses تاع ولادي، نزيد ندير لهم كامل. هاوليك هنا وريت لكم لقطات برك باش تشوفوا. هنايا c'était buffet à volonté، voilà، يحبوا le restaurant chinois. تشوفوا معايا les sushis، هادو واش يحبوا، tellement وليت نديرهم لهم من في الدار، mais كيف كيف غير نقول لهم وين ناكلو يقول لك restaurant chinois. Voilà، كما قلت لكم، هكا نغرسوا في ولادنا هاد les souvenirs، هذا واش يقعد في ذكرياتهم، هذا واش يقعد في بالهم كي يكبروا، يتفكروا هاد les souvenirs الملاح كيما كانوا مالينا حنا ثاني يديروا معانا، مازلنا نتفكروا. درت لهم الحنة ثاني كما قلت لكم، بداو بيديهم في بداية تاع الفيديو بيديهم. نحب دايما ليلة العيد نحني لهم، malgré كانوا ما يحبوهاش، mais à force ولاو يحبوها، ولاو هما اللي يقول غير قول لهم العيد نديروا الحنه. Voilà، كيما انا نتفكر بكري نديروا الحنه، نديروا les gâteaux، malgré والله ما يحبوهم هاد les gâteaux تاع الدار، ياكلوا غير البنيون، mais انا كيما قلت لكم نحب ندير هكا هكا تقعد في بالهم ويتفكروهم كي يكبروا، وهما تاني يولوا يديروا هكا ان شاء الله مع ولادهم. لازم نغرسوا في ولادنا هذا كيفاش نقولوا لهم، هذه العادات، هذا هو ديننا، هذا هو ديننا، لازم نحيوه، لازم نحيوه، وهذو هما la relève، لازم يكبروا على هذا الشيء ويتعلموه bien ويعرفوه ونرسخوه فيهم، باش كما قلت لكم عايشين في فرنسا quand même، تخافي يكبروا وينساو هاد الصوالح، يقول لك ما كناش نديروهم بكري وعلاش دوكا حنايا نديروهم. Eh ben non، انايا ندير كامل هاد الصوالح لولادي كما قلت لكم يتعلموهم ويكبروا عليهم ان شاء الله. هنا رانا نشوفوا في ال trampoline parc وين ديناهم يلعبوا، نقزوا شوية. عياو بحوايج العيد، mais voilà، حاجة propre، حاجة ما يتوسخوش فيها. Voilà، انا هنايا نخليكم مع هاد les images ونقول لكم برك صح عيدكم. كما قلت مع الاول، نزيد نعاود نقول لكم تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. ان شاء الله ينعاد علينا بصحة ولهنا، وينعاد على الأمة الجزائرية بصفة خاصة والأمة العربية والمسلمة في كل مكان. إن شاء الله يعجبكم هذا ال mini vlog، وتابوني واللي ماشي abonné. و voilà، نخليكم في امان الله وحفظه. السلام عليكم.